ألذ وأطيب قرع محشي على طريقتي، اعتمدوها بعزايمكم، شكلها كتير مرتب وطعمها أكتر من رائع. بالبداية هون أنا استخدمت اللحمة سلقتها، حطيت عليها المطيبات، الهيل، الفلفل الأسود، البصل، واستخدمت معها كمان حبات القرنفل، زودت عليها المي، حطيتها بطنجرة الضغط وخليتها لحتى ذابت ذوبان، وضفنا كمان عليها عود من القرفة. ممكن تستخدموا لحم راس العصفور، ممكن تستغنوا عن اللحمة، ممكن تستخدموا اللحم المفروم، هذا الاشي برجع لكم. عنا هون الرز، أنا استخدمت الرز الحبة الطويلة، غسلته وخليته بالمي نص ساعة وصفيته من المي. وعلى النار استخدمنا الزيت النباتي والبهارات الصحيحة، الفلفل الأسود والقرنفل، حبة لومي وعودين من القرفة، وضفنا عليهم الرز، حطينا عليهم بهارات ومنقلبهم كتير منيح مع الزيت والبهارات. بعدها منضيف المي، لكل كاسة من الرز الطويل نستخدم كاستين من المي. كمية المي حسب انتو قديه رح تستخدموا رز. بنغطي الطنجرة وبنحطها على نار حامية، ولما الرز يشرب المي ويصير عنا إله بيوت مثل ما انتو شايفين بهالطريقة، بنخلي النار كتير واطية، بنحطها على نار شمعة ونتركها لحتى تستوي وتصير عنا مفلفلة بهالطريقة. على النار رح نستخدم الزيت النباتي. أنا هون رح أستخدم معه معلقة من الزبدة لحتى تعطيها نكهة طيبة، ممكن تستغنوا عنها. بعدها راح أضيف البازيلا، أنا عندي هون البازيلا المجمدة بننزلها مثل ما هي، والجزر المجمد برضه بننزله مثل ما هو، بنقلبهم مع بعض. ممكن نضيف لهم الملح والفلفل، وممكن تضيفوا لهم بهارات مشكلة حسب الرغبة. أنا هون ضفت لهم الملح والفلفل، قلبتهم مع بعض، تركتهم لحتى يستووا. أما بالنسبة للقرع رح نفتحه بهالطريقة. رح ننظفه كتير منيح، وما تستغنوا عن هاي الخطوة أبدا، ضروري نغسله من برا ومن جوا بالمي والملح. هيك بعد ما غسلته بالمي والملح تأكدت إنه صار نظيف وعقمناه كتير منيح. وهلأ رح نبلش بالتتبيلة، رح نستخدم القرفة، الفلفل الأسود، الملح، البهارات المشكلة، الزنجبيل، ومعلقتين كبار من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، معلقتين من العسل، بيعطوا شغل كتير طيب مع القرفة جوا حبة القرع، والزيت النباتي بنبلش نحركهم. وأكيد وصفتنا بدون سوزانة ما بتكمل. وهلأ بصينية رح نفرشها بالورق الألمنيوم، ورح نحط فيها حبة القرع، رح نبلش نحط التتبيلة جوا حبة القرع، منتبلها من برا ومن جوا لحتى تاخد الطعم المزبوط. وهلّا عنا اللحمة مستوية، البازلاء والجزر مستويين والرز مستوي، بنحطهم على بعض، بنقلبهم كتير منيح مع بعض، وبعدها بنبلش نحطهم جوا حبة القرع. وأكيد واضح عليكم قد إيه ريحة الأكل وشكل الأكل كتير طيبين من ردة فعل بسام. آخر شي هون ضفت منقوع الزعفران على جزء معين بس، لحتى ناخد ألوان حلوة جوا حبة القرع لما نفتحها. هلأ رح نغلفها كتير منيح بورق الألمنيوم، لازم ما نخلي أي منفذ جوا ورق الألمنيوم. لازم تتسكر كتير منيح مثل ما انتم شايفين بهالطريقة. ممكن نحتاج طبقتين أو 3 من ورق الألمنيوم لحتى تتسكر معنا تماما. بعدها بنرجعها على الصينية، والصينية بنكون فارشينها بورق الألمنيوم، وبرضه بنضيف تقريبا كاسة من المي جوا الصينية لحتى تساعدها على إنها تستوي على البخار. وبعدها بنفوتها على الفرن لمدة ساعتين متواصلات، وبعدها بنطلعها تركوها شوي تهدى لحتى تقدروا تمسكوها لأنها بتكون دايبة ذوبان. بعدها بتاخدوها بتحطوها بصينية التقديم وبتفتحوها بهالطريقة لحتى تكون عنا شكلها كتير مرتب وطريقة تقديمها مميزة. طبعا بالنسبة للتزيين نستخدم اللوز، الصنوبر، بنفرم شوية بقدونس أو كزبرة إذا متوفرين لحتى ناخد اللون الأخضر. الرز والحشوة اللي زادت عنا بنحطها حوالي حبة القرع وبنقدمها، وألف صحة وعافية.